من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس سواها فألهمها فجورها وتقواها والأرض وما وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فكذبوه